لما اشتقنا للقلب الحلو وشفنا هالعيون هالسود، سويتيني ببيروت. تصبحوا على خير. وانتي بخير. ما بدك تطلقني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لك أنت مركبين لك زنبرك بدمك، طلقني طلقني طلقني، العمل اللي بدك ترجعيني على الدخان. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. صلاح، لك يا صلاح. نعم، شو عم تعملي؟ مثل ما انك شايف. يخرب بيتك، يخرب بيتك، بدك تعملي حالك. طلقني. لك من قدها بايدك بنت، لا هاتيها هاتيها. امي شو وراك لعبت انا مشاعر حالي. امي مشان الله طلقني. يا ام عبدو، يا ام عبدو، ليش هيك عم تعملي فينا؟ والله ما بيجوز من الله. لك عم اقول لك طلقني احسن مشاعر حالي. ها امي مشان الله. لك طفيها طفيها، هلا بتهبي لك شو عم تعملي انت؟ لك عم اقول لك طلقني. طلقها، بوس ايدك طلقها. خلص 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 خلص، انت طالق طالق، قيمي اللي عم ايدك قيميها. قول انت طالق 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 يا امينه. ابي طلقها. طب خلص خلص خلص، بعديها عنك بعديها، خلص انت طالق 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 يا امينه.